Salam alaikum, bonjour tout le monde, bonjour les filles et bonjour les mamans, ça va كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي بأحوال جيدة ان شاء الله يا ربي. كما تعودتوا عليا كنجي نشارك معكم دي غوسيت حلوة ومالحة. اول حاجة غادي نشارك معكم اليوم تشيز كيك اناناس وكذلك دي كريب مالحين وكذلك واحد طويجين العشاء. غنبداو بالحاجة الحلوة اللي خاصها تبرد اللي هي تشيز كيك اناناس كما شفتوا معايا هنايا. عندي اناناس معلب وغادي نحتاجو 3 ديال الهنريس اولا ديال صابلي بالكوك اللي بغيتو اي حاجه، المهم اي بيمو صابلي. غادي نحتاجو 3 ديال الباكيات يكونوا كبار، غادي نهرمشوهم اولا نطحنوهم، غنديرو 3 معالق كبار ديال الزبده وغادي ندوبوهم على نار هادئه. ابري غادي نجمعوا بها هاد لي بسكويت ديالنا مزيان مزيان وغادي نديروه في اطار اولا مول ديال الزاج اولا اللي بغيتو. أنا بالنسبة للأناناس استعملت هاد الماركة. صراحة كلشي لي مارك بحال بحال يا البنات كيجي هاد التشيز كيك خطير. تبعوا معايا المراحل ايطاب باغ ايطاب وغادي يجيكم ناجح وغادي يصدق ليكم، والحمد لله كنعطيكم غير دي غوسيت بشهادة الجميع، بشهادة بزاف البنات اللي كيجربوا لي غوسيت وكيجيهم ناجحين وفريمون زوينين، ماشي كنجيب لكم اي حاجه. فكيجي هاد التشيز كيك خطير بزاف. تقدروا تجمعوا لا باز ديالكم التحتانيه اللي كتكون من بسكوي هكا مهرمش، تجمعوها بدانون مسوس اولا دانون ديال الاناناس الا بغيتو، ليكم الاختيار باش ما بغيتو تجمعوها. كان احسن الا بقينا في التيم ديال التشيز كيك كتجمع لا باز التحتانيه بالزبده. كاين اللي كيبغي يطحن مع هاد هنريس، يطحن معاه شويه ديال اللوز ولا شويه ديال شي مكسرات بحال هكا كيعطيو كذلك بنه رائعه مختلفه. حنايا خلينا هكا غير هنريس عادي. هنايا هاد الاناناس تكرفصت شويه باش نحلني حيت كندير ليه غير الموس بحال هكا حتى حليته ما فيهش ديك اللعيبه هكا باش كيحلوا لي بواط ديال الكونسيرف. كنحاولوا نقطعوا هادوك الدويرات ديال الاناناس على جوج وكنستفوهم هكا في المول على الجناب كما شفتوا معايا. كلشي موضح في الفيديو، غادا معكم ايطاب باغ ايطاب ونحطو على جنب. غادي نحتاجو لا كريم شونتيي سواء كانت عندكم ليكيد اولا انا درت هنايا لا بودر ديال لا شونتيي وغادي نطلعها بالماء ديال الاناناس، ما غاديش نطلعها بالحليب باش نبقاو في الطيم ديال الاناناس ويبقى عندنا لو غود الاناناس. صافي هادشي اللي كان. غادي نحتاجو واحد الساشي ديال شونتيي وعندي نص ساشي ديال نيدو كانت شاطليه عجنت بها المملحات وشاط ليا نص ديال ساشي نيدو زدتو. كان عندكم ديروه، ما كانش عندكم ما كاينلاش. المهم تقريبا قياس ديال 2 معالق كبار ديال نيدو. هادشي اللي كاين، ما كانش عندكم ما كاينلاش. كنحاولوا نطلعوا لا كريم ديالنا مزيان مزيان وفي هاد الاثناء اون فوا طلعت لا كريم شويه خديت 3 ديال الورقات ديال الجيلاتين. ضروري البنات الجيلاتين كيعاون بزاف بزاف الجيلاتين، وخصوصا الا كنخدموا شي حاجه فيها لا باتيسري كيعاوننا بزاف بزاف. هنايا 3 د الورقات درتهم باش يرطبوا ليا، غنعصرهم وغنوريكم شنو كي غنديروا ليهم. وكصراحه لي تشيز كيك ضروري خاص الجيلاتين. هنايا كيما شفتوا معايا درت واحد الباطا ديال جبلي وجوج ديال بيرلي ازرق، جبن طاري بالسكر. كان عندكم خضر ديروه ماشي مشكل وزيدوا شويه ديال السكر. دايوغ الحلاوه ديالها كتجي معتدله، ما كتجيش كتقطع بالحلاوه. انا درت معلقه كبيره ديال نسلي وزدت واحد دانون ديال عندي دانون ديال الكوك وزوين لو غو ديالو زدته كذلك مع هاد الخليط كامل. صافي هادشي اللي كان كنحركو مزيان مزيان، كنحاولوا نضربوا كلشي مزيان في واحد لو بول بحال هكا. بالنسبه للكاس اللي طلعت به ديال الاناناس اللي طلعت به لا شونتي الا بغيتو ديروه يبرد كان احسن. ديجا انا كان عندي في واحد البلاصه ديجا شاد البروديه فما درتوش في الثلاجه يبرد. هادشي اللي كان. الوريقات ديال الجيلاتين هما هادو 3 د الوريقات كنعصروهم مزيان مزيان. كنخوي الماء اللي في الكاسرونه، كنزيد ليها شويه من لا كريم وكنصهدهم هكا فوق البوطه بما يذوبوا لي الوريقات ديال الجيلاتين. ابري كنزيدهم على الخليط ديالي وكنحرك كلشي وكنكبو فوق لا باز اللي هي ديال الهنريس مطحون. هادشي اللي كاين البنات. شفتوا معايا ساهله ما فيها لا تعقيدات لا والو. كنحتاجوا شونتيه كنطلعوها بالماء ديال الاناناس، طريفات ديال الاناناس الا بغيتو نزيدوهم في الداخل ليكم الاختيار او تخليو لا كريم هكا. واحد ساشي د لا شونتيي جبلي، معلقه ديال نيسلي وجوج ديال بيرلي. صافي هادشي اللي كاين البنات. كنكبوا لا كريم ديالنا
في الوسط. كنحاولوا هكا توصل لينا غير لا كريم مزيان للجناب. صافي هادشي اللي كان كندخلوها للثلاجه تبرد ميم با ساعه، كتشد مع راسها مزيان مزيان باش البنات تزوين الجيلاتين. صراحه نصيحه مني بداو خدموا بها هكا في لاباتيسري، خصوصا الا كديروا هكا لا تشيز كيك واي حاجه فيها لا كريم، باش كيصبروا لكم فوق الطبله. اون فوا كتحطي التشيز كيك ديالك ماشي كتجلسي شويه وكيسيح، كيبقى شاد ليك واقف، تقدري تخليه حتى ساعتين ما غيطرى ليه حتى شي حاجه، كتبقى لا كريم شاده راسها. اما الا ما درتوش راه انتظروا انه غادي يسيح لكم، غتسيح لكم لا كريم. هادشي اللي كندخلها للثلاجه تشد راسها مزيان. ابري غادي ندوزو نزوقوها. هنايا غادي ندير لا كريب مالحين، الحشوه المعتاده، الفليفله هكا مطحونه، بصيله، درت شويه ديال لي شامبينيون مطحونين كذلك اللي غيبانوا لكم في الجنب، بصيله كذلك، لا دانت فومي، ماشي لا دانت فومي عفوا، لا دانت صدر ديال البيبي كذلك، وزدت معاهم الربيع. هادشي اللي كان طحنت الكل. كان عندي لا دانت طريفات وتاو دوزتو في الاشواغ باش يولي ليا طريفات صغار. نحركوهم مزيان، درت لهم العطريه ملحه بزار، شويه ديال الاعشاب المسمى، تعودت على العطريه ديالي المعتاده. صافي هادشي اللي كان ما كترتش ليهم الزيت بزاف، نخليوهم يطيبوا مزيان. هنا ماما مسكينه قلت لها عافاك حركي ليا معاك، صافي حركت ليا كذلك شويه، خليتها على جنب طيب. صافي هادشي اللي كاين. وغادي ندوز نكد معكم لا كريب مالحين. سبق لي شاركتهم معكم في لاشين، ولكن الصراحه العام الفايت ماشي مشكل نعاود نذكركم بهم. هنايا عندي نسيترو ديال الحليب زايد بشويه، نسيترو ونص كاس اخر كان عندي شريت وقلت ما كاينلاش، زدتو كذلك. جوج بيضات، جوج معالق كبار ديال الزبده اللي احتاجيت، تقدروا تذوبوها. هنايا كانت عندي في حراره الغرفه، فما ذوبتهاش، عرفت كلشي غادي تميكسا ليا مزيان. واحد قبيصه ديال الملحه، شويه ديال الزعتر اولا اعشاب مسمه، وخميره حمراء. هادشي اللي كاين. كاين اللي كيدير راس معلقه ديال السكر غير على حسب، باش اون فوا كطيب كتاخد داك اللون الزويون الذهبي، ولكن ما كاينلاش ديجا حنا درنا الزبده. هادشي اللي كاين. اون فوا ضربتهم مزيان في مونينكس. كندوز نصفيهم، صراحه كتبان لي هاد الصفايه صغيره فقلت ما كاينلاش نصفي بها، درت صفايه اخرى كبيره. صافي هادشي اللي كاين. كنحيدو غير دوك الحبيبات ديال الدقيق اللي كيبقاو هكا مكركبين لينا، وكندوزو نطيبو، كنحطو مقيله ديالنا وندوزو نطيبو الخليط ديالنا حتى كنكملوه. هنايا بالنسبه للحشوه، اون فوا طاب دزت ليها جوج ديال بيرلي، عفوا زدت لها واحد بيرلي اللي زدت ليها، جاتني صافي ولات هكا رطيبه، ما زدتش الثاني، كنت معوله نزيد جوج، المهم درت غير واحد على حسب لا كونتيتي ديال الحشوه اللي عندكم. تقدروا تزيدوا لا فيرميسيل الا بغيتو، انا ما زدتهاش، اكتفيت غير بلا دانت بحال هكاك. هنايا لا كريب ديالي هكا كيجيو على هاد الشكل، على هاد الطريقه كنبقى حتى كنكمل العجين ديالي كامل. حدايا الكوكوط فيها الحره، كل ساعه كنبقى ندور فيها هكا شويه. صافي يد هنا يد لهيه، راكم عارفين الكوزينه في رمضان كي كتكونوا. هذا الشيء اللي كاين. المهم غنستمر على هذا الشكل حتى كنكملهم كامل وكندوز نعمرهم بما نيت كتبرد ليا الحشوه شويه. صافي خليكم معايا حتى الاخر ديال لا فيديو ان شاء الله يا ربي. اون فوا طابو ليا لي كريب كاملين، ساليت من الطياب ديالهم، كندوز كنقلبهم هكا على الظهر ديالهم، كنعمر لداخل وكيبقى ليا برا. كما كتشوفوا معايا كيعجبني داك الشكل ديال الكريب من برا كيبان. كندير شويه ديال لا فارس وكندير شويه ديال الفرomاج غابي. هادشي اللي كاين. كنستمر على هاد الشكل. تقدروا ديروا فرomاج ساندويتش في الداخل، لكم الاختيار اي حاجه تبغيو تعمروا بها. الله يعملها كما كنقولوا، غير شويه ديال البصيله مشلضه مع الطون والفيرميسيل وتعمروها ديروها كحشوه. يعني الحشوه كتبقى اختياريه نتيا وجيبك نتيا وجهدك كلها، وكذلك كلها وذوق. هادشي اللي كاين. كندير لهم شي ديال الفرomاج وكندخلهم الفرن غير يتغراتيناو شويه. رشيت عليهم شي ديال لي زارب دو بروفانس او لا زعتر اللي بغيتو من الفوق. تسوقوهم بالربيع الا بغيتو، لكم الاختيار. هنا التشيز كيك بعد ما شد في راسو درتو غير في الثلاجه عادي، كنحيد ليه الساخكل. كيجي هذا الشكل ديالو صراحه رائع يا البنات، لا في المذاق لا في الشكل كذلك. كندير دي طرونش ديال الاناناس من الفوق، كوم رابيل ديجا راه باين بلي راه التشيز كيك ديال الاناناس. ابري زوقتو بشويه ديال النعناع. المهم كملت ليه الدريساج، كانت مشات لي ديك لابارتي. المهم غتشوفوا معايا في الاخر النتيجه كي دايره. هنايا دزت باش نوجد طاجين، واحد الطويجين للعشاء. هكا فيه شويه ديال لي هوت كويس، الفخيطات ديال الدجاج، التتيمه ديال الفخيطات الدجاج، مليحه، بزار، بودره ديال البصل، الكمون. انا كيعجبني الكمون بزاف صراحه، كندير منه شويه. نص كنوره.
المهم درت العطريه ديالي كامل الخرقوم وكذلك قليته هكا مزيان داك الدجاج، زدت ليه بصيله كذلك وخضرت غير البطاطا والزيتون كما غتشوفوا معايا في لا فيديو. صافي وخليته هكا. هذه هي العشيوه ديالنا هكا، هذا هو النهار، هذاك هو الفطور. الحمد لله على كل حال. نتمنى لي غوصتي ينالوا اعجابكم. شكرا لكم بزاف بعدا البنات اللي كيجربوا كيصيفطوا ليا في واتساب ديجا اللي عندهم النمره ديالي، كيصيفطوا ليا في انستغرام. كنشكركم بزاف. وكاين اللي كيكومونطي ليا كذلك. ما تنساوش تبقاو خليو لي دي كومونتير على لي غوسيت واش كيعجبوكم ولا لا، اشنو تبغيو نشارك معكم ان شاء الله. راه في بالي غادي ندير معكم دي غوسيت بالكنافه اللي كيجيو زوينين بزاف. ديجا سبق لي جربتها غير ما صورتهاش معكم، غادي نعاودها وغادي نصورها لكم ان شاء الله ونتمنى تنال اعجابكم. المهم كما كتشوفوا معايا غير زواق عادي ديال الطاجين. صافي راه الاخر النهار الواحد كيعيا. كنت خليته هو الاخر. صافي هادشي اللي كان في الكاسرونه حدايا كتسلق شويه ديال البيض باش نحطو مع الحريره. هادشي اللي كاين حبيباتي. غندير ليه شويه ديال الزيتون، عندي داك الزيتون بلدي، ونرش عليه شويه د الربيع ونخليه. هادشي اللي كاين. نتمنى ينال اعجابكم. المهم خليكم معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه ديال التشيز كيك وديال لا كريب كذلك صالي. هكا كيجي البنات التشيز كيك ديالنا زوقته هكا بشويه ديال النعناع، غير هكا داك اللوين خضر هكا عجبني. رشيت عليه شويه ديال الكوكو من الجناب كيجي رائع. شهوه منه البنات. سمحوا لي الا شهيتكم، ولكن راه اش نقول لكم، ما نقدرش نوصفوا لكم هكا غير في هاد الكلمات. جربوه ردوا على الخبر. الا هاد التشيز كيك صراحه دقتو اللي درتو لحد الساعه جا زوين بزاف. ابار الفريزيه والبافاغواز اللي ديجا شاركت معكم، هذا رائع رائع بزاف. جربوه ردوا عليا الخبر. كيجي فريمون زوين، فريمون زوين. اللي جرباتو هي اللي غادي تقدر تقول لي شنو كاين. وكذلك لا كريب صالي مع خليتهم هكا في الفران شويه، شلت ليهم على الفوق. جاو مقرمشين، طلقوا لي دام ديالهم جاو رائعين مقرمشين، وواحد النكهه فيهم رائعه بزاف بزاف. صافي هادشي اللي كاين. نتمنى الفيديو تنال اعجابكم. ما تنساوش لي اول مره غتشوف لاشين ديالي تخلي لي دي لايك اي دي كومونتير وتابونا معايا وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم بزاف على المتابعه وعلى التتبع ديالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى فيديو جديد ان شاء الله.